السلام عليكم البنات، عواشركم مبروكه ويا ربي تكونوا بالف خير. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم وصفه من وصفات زمان اللي عرفناها الفائده ديالها ورجعنا ليها، وهي الحريره بالخميره البلديه اللي كتجي رائعه، انها سريعه الهضم وما كتثقلش على المعده ومفيده للذات بزاف بزاف، بلا دهون بلا لحم، طبيعيه ولا نشا. بالنسبه للمبتدئات راها كتجي بنينه ولذيذه وصحيه. خليكم معنا باش تشوفوا كل المكونات اللي كنعتمد عليها باش تشوفوا طريقه تحضير الخميره البلديه. انا كنحضر الخميره البلديه مع الصباح، ومني كنبغي ندير الحريره كنديرها مع العشيه، ضروري كنحضرها مع الصباح. يلا خليكم معايا، تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا كيفاش المكونات. السلام عليكم البنات، اليوم غنوجد معكم الخميره البلديه اللي غندير في الحريره ان شاء الله. كناخذ قرعه ديال الدجاج خاويه، وناخذ كاس تاع الماء وجوج معالق ديال الدقيق الفورس، والخميره البلديه اللي عندي انا. هاد الخميره البلديه هي اللي كنعجن بها، كنربيها. مني كنعجن كنخلي عاشق عاوتاني نذكرها، وغاده بحال هكا كناخذ منها عاشق. بسم الله، كناخذ عاشق قد هكا تاع الخميره البلديه، كنحطها، كنزيد عليها شويه الماء، وغادي ناخذ جوج معالق صغار ديال الدقيق صافي، وغادي نخلطها ونديرها في القرعه ونميلونجيه بحال هكا باش تخلط ليا مزيان. انا عا كنوريكم انا كنديرها في القرعه مباشره. سيقوني هاد الخميره البلديه راها صحيه بزاف بزاف بزاف. دابا غندير لها بحال هكا ونخويها في القرعه. ونقول لكم واحد الافاده، هاد الخميره البلديه ملي كنديروها في الحريره ما كتثقلش علينا في المعده، كتكون سريعه الهضم. دابا غنديرها في القرعه، قرعه خاويه عندي هي اللي غنميلونجي فيها. بسم الله، انا الخميره البلديه ديما كنذكرها، كنعجن وكنذكرها كتبقى عندي ديما. ونبقى نميلونجيها بحال هكا كتخلط ليا باش ملي ندير الحريره نوريكم كيفاش ندير ليها. شوفوا هانتوما الخميره البلديه كدير الكشكوشه ديالها ملي كتخلطوها، والريحه ديالها زوينه. يلا تبعوا معايا الحلقه باش نوريكم كيفاش غنديرها في الحريره. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم عند جنات. اليوم ان شاء الله نقدم لكم الحريره الاصيليه المغربيه بالخميره البلديه اللي كتجي هائله وصحيه في نفس الوقت، ما كتضر ما حتى شي حاجه. تاع ناس تاع زمان كانوا كيديروها، وحنا دابا بدينا نرجعوا لداكشي تاع زمان. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا جوج كيسان ديال الحمص مرطب في الليل ومفسخ، 4 المعالق صغار ديال العدس مرطب في الماء. كنحتاج بصله صغيره مشلضه، كنحتاج قبطه مخلطه بين قزبر ومعدنوس مغسوله ومقطعه بطبيعه الحال. كنحتاج قبطه صغيره ديال كرافس، وكنحتاج مطيشه اسلقتها وطحنتها. كنحتاج معلقه ديال السمن، نص معلقه ديال البزار، معلقه ديال الخرقوم البلدي، الزيت شويه الزيت، والملحه على حسب الذوق. وبالنسبه باش ندوروها كنحتاجوا جوج معالق ديال الشعريه كتكون رقيقه بحال هكا، ومركز الطماطم، والخميره البلديه. هذه الخميره البنات اللي وجدت معكم الصباح، وانا دابا في العشيه هي اللي غندور بها الحريره. ضروري توجدوها مع الصباح، كتجي الريحه ديالها ما نقولش لكم، ريحه الخميره البلديه زوينه بزاف. حتى كنبغي ندور الحريره عا باش كنديرها انا عا وريتها لكم، ضروري نحطها مع المقادير. لا غندير مطيشه اللي طحنا، ندير البصله
غندير الحمص، غندير العدس، غندير واحد شويه الماء باش ندير الربيع باش ما يكحلش ليا. انا ما كنقليها ما والو، كنصبها نيشان. الا كان اللحم اللي كنقليه، ما كانش اللحم ما كنقليهاش. غنزيد شويه الماء، انا غندير الماء، غادي نزيدو القرافص، نزيدو قزبر ومعدنوس. هذه بطبيعه الحال مغسول منشف وعامش مقرب. غادي نزيد السمن، السمن البلدي والخرقوم البلدي والبزار والملحه على حسب الذوق، كلهم غنديرهم دقه واحده. وشويه الزيت، زيت المائده بطبيعه الحال. صافي هذا هو القياس. وغادي نخلطها بحال هكا ونردها طيب. ملي كدور الصفاره كنحسب ليها نص ساعه، وملي نحسب ليها نص ساعه عاد باش نرجع لكم باش ندورها معاكم الخميره البلديه. انا غنسدها دابا ونخليها طيب. ملي تدور الصفاره نحسب ليها نص ساعه. بعد ما طابت لينا الحريره نص ساعه، حنا دابا غنزيدو عليها مطيشه اللي طلقناها في شويه الماء، ونخليوها تغلي شويه وعاد باش نرميو في الشعريه. بعد ما زدنا مطيشه الحك غادي نزيدو 2 معالق ديال الشعريه، بسم الله، ونخليوها عاد باش نديرو الخميره البلديه. نخليوها تجالب حتى طيب لينا شويه الشعريه، ومني طيب عاد باش ندوزو نرميو الخميره البلديه اللي وجدت معاكم، اللي قلت لكم كتجي صحيه وزوينه تبي ما شدت الشعريه راسها. ونزيدو الخميره ونخليوها تغلى عليها، والحريره ديالنا واجده ان شاء الله. هنا البنات غندير الخميره البلديه بعد ما طابت. ها هي قرعه الخميره البلديه، غنبدا ندير بشويه بشويه، وفي نفس الوقت كنحرك ونشوف القوام ديالها. مني درنا الخميره البلديه في الحريره كنخليوها تتجالب، وباش مره كنحركوها وباش كنعرفوها طابت كتخفاف. مني كتحركوها كتولي خفيفه. مره نحركوها بحال هكا. هذا هو القوام ديالها. كنديروهاش خاطره بزاف وما كنديروهاش جاريه بزاف. هاي قرب الطيب. كتجالب نعرفوها طابت كتخفاف، وكتحيد منها ديك الكشكوشه اللي الفوق وكتولي خفيفه.
مرة مرة نحركوها. عافية متوسطة، تكون العافية متوسطة. ها هي طابت الحريرة ديالنا، ها هي كتجالب. دابا غنطفيو عليها وندوزو نقدموها في الزلايف. بعد ما طابت كتجي زوينه، انا نحطها في الزلايف. بسم الله. بالنسبه انا درت الحريرات، عطلت عليكم البنات اللي طلبوا لي الحريره بالخميره البلديه. ها انا درتها لكم، ونقول لكم واحد الافاده: ملي كتجالب الحريره وكتحيد من الكشكوشه وكتخفاف صافي راه طابت، كنطفيو عليها وما كنغطيوهاش ديك الساعه، كنخليوها واحد القسم وعاد باش كنغطيوها. هذه هي الافاده اللي بغيت نقول لكم نشاركها معكم، وها هي بالصحه والراحه. ها هي البنات الحريره ديالنا واجده، كتجي زوينه، كتجي شهوه منها بالخميره البلديه. ملي كتاكلوها راه ما كضرش، سريعه الهضم حيت فيها الخميره البلديه، كتلائم مع المعده، ما كضر ما والو، وكتهضم في ساع. كنتمنى ان شاء الله تجربوها، راه كتجي لذيذه وكتجي زوينه وكتجي صحيه، صحيه بزاف بزاف. كنشكركم البنات على التعليقات ديالكم، واللي اول مره كتزور القناه ديالي دعمني بالاشتراك ودير لي جيم باش ان شاء الله ندير وصفات اخرى ان شاء الله.